انت بتعمل ايه فوق؟ انت بتقول ايه يا اكرم؟ انت بتقول ايه؟ رد عليا، انت بتعمل ايه هنا؟ في ايه يا اكرم؟ مش فاهم انت عاوز ايه بالظبط؟ انت عايز ايه حضرتك؟ ايه ليه؟ انت كنت معاها بتعمل ايه فوق؟ انت بتعمل ايه عندك يا حيوان؟ باكل بإيلة. لا انت اتجننت بجد. كنت بنايم ادم في اوضه التلا يا اكرم. المفروض انا اصدق الكلام ده. بس يا اكرم في ايه؟ بس هي ايه؟ هو هيصف في الكلام ولا ايه؟ مش هيصف في الكلام هي. انت اعصابك تعبانه لدرجه انك مش عارف تتكلم مع مين وبتقول له ايه؟ هو طبيعي الاقي مراتي نازله مع راجل من اوضه نوم واقف ساكت؟ تسير على نفسك بتقول ايه؟ انت فاهم كويس ولا ايه؟ انت عارف ده مين؟ ده هاني. ولد انت مش عارف انت بتكلم مين ولا ايه؟ هو اي عيل متني حاجه امسك فيها يقول لي انت مش عارف بتكلم مين؟ يعني هتطلع مين يا حيلتها؟ ده هاني. ده هاني. هاني دخل البيت قبل ما انت تدخله. ولا انا لو في حاجه بيني وبين هاني عمرك ما هتعرفها. ايه يا اكرم؟ ستوب يا ابني، تعالي بقى عشان انا سكت لك. ايوه وانت هبله. انت فعلا المفروض تفضل في بيت مامتك لغايه ما اعصابك تهدى وتفهم انت بتعمل ايه وبتقول ايه. ارجع بيت مامتك. طلعت ايه؟ ما تجيليش بيتي تاني. اتفضل بالسلامه. بالسلامه انا ما تجيش هنا تاني. الراجل خان حضرين من بيت مين؟ ده بيت انا يا لمبي. خلاص انت اتفضل بالسلامه. خلاص انا اسفه يا هاني، انت كويس؟ ما انا برضو ما كانش يصح اقول له كلمه زي دي في وقت زي ده. بس انا قلت ايه؟